بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلبة الصف الثانوي سكندري 3، النهارده هنكمل مع بعض ونحل امتحان 2019 على مادة الألجبرا والجيومتري، السوليد جيومتري. أول سؤال عندي كان في الامتحان دوت اللي هو the number of ways of selecting a team of 7 members out of 9 girls and 5 boys. If the team 3 boys only، يعني الفريق عامل فريق، الفريق فيه كم ممبر؟ كم عضو؟ 7. طيب منهم 3 بويز يبقى 4 جيرلز. طيب أنا عندي الجيرلز 9 جيرلز 9 والبويز 5. تمام. طيب يبقى معنى كده أنا أختار من الجيرلز إيه؟ 4. يبقى 9 سي 4. اشمعنى 9 سي 4؟ علشان ايه؟ ليه قلنا سي ما قلناش بي؟ عشان سي الاختيار هنا عشوائي، يعني مش مهم الترتيب، بختار اي 4 جيرلز. يبقى هنا بشتغل بالسي. لو هنا بشتغل، لو انا محتاج ترتيب يبقى انا ببدا بالايه؟ ببدا بالبي، لان هنا الترتيب مهم. لو نمبرز او كده زي ما قلنا قبل كده 23 غير 32، يبقى هنا في ترتيب مهم، يبقى في الحالة دي بنشتغل بالبي. لكن هنا بختار أربع جيرلز، مش هتفرق معايا الأربعة دول يجوا لي بالترتيب أو بغير ترتيب، أنا بختار 4 وخلاص. تمام؟ نفس الكلام البويز 5 سي 3. طبعا هنا 5 تايمز، لأن هنا 4 ولا أن؟ هنا بختار إيه؟ 9 جيرلز أند إيه؟ أند 5 بويز. من 9 جيرلز and 5 بويز بختار 4 جيرلز و 3 بويز and يبقى ايه؟ يبقى تايم. لكن لو قلت 4 يبقى اعمل ايه؟ اعمل بلس. تمام؟ هطلع دي بقى بالكالكوليتر، هتطلع 1 2 6 8 0 اللي هو الاختيار رقم سي. طيب نشوف اللي بعد كده. عندي هنا بيقول لي 50 سي 4. 50 سي 4 هكتبها زي ما هي اهي، 50 سي 4 بلس summation from r equal 1 لحد 6 ال 56 minus r c 3. يبقى انا بعمل 56 minus r، احط الار مره ب 1 ب 2 و 3 لحد ايه؟ لحد 6. يبقى انا هقول ايه؟ 56 minus 1 يبقى 55 سي 3. طيب حط الار ب 2 يبقى 54 سي 2. طيب حط الار ب 3 يبقى 53 سي سي 3 طبعا. لا سي 3 كلها سي 3 ما بتتغيرش 3. و 52 سي 3 بلس 51. لو انا حطيت الار ب 5 يبقى 51 سي 3 بلس 50 سي 3. لاحظت هنا ان دي 50 سي 3. تمام. عندي قاعده، نرجع للقاعده بتاعتنا اللي بتقول ايه؟ ان سي ار، اكتبها هنا كده، ان سي ار بلس ان سي ار minus 1 equals n plus 1 سي ار. يعني ايه؟ لما يكون كده الار دي متتاليه ورا بعض، تمام؟ يعني 6 و 5 دي اكبر من دي، والان واحده، الان واحده، يبقى انا بزود على الان 1 وباخد الار الكبيره. طب فين الكلام ده؟ فين هنا؟ تعالوا نشوف كده اهو، ال 50 سي 3 و 50 سي 4 الاثنين مع بعض هيعملوا ايه؟ هيعملوا 50 1 سي 4. 51 سي 4. تمام؟ يبقى تديني 51 سي 4 اللي هو مكان ده وده، 51 سي 4. طب لقيت 51 اهي، 51 سي 4 51 سي 3 نفس القاعدة طبقها تاني،
يبقى زود على ال N1 اللي فوق دي، يبقى أقول إيه 52 C4 مكان مين؟ مكان دي ودي. طيب 52 52 أهي وسي 3 وسي 4 يبقى 53 سي كبيرة 4 مكان الاتنين دول. طيب 53 أهي يبقى 53 و 53 تبقى 54 سي الأكبر برضو اللي هي الفوق سي 4. 54 و 54 يبقى 55 سي كام؟ سي الأكبر اللي هي 4. تمام؟ طب 50 و 50 يبقى 56 سي 4 اللي هي الإجابة A 56 سي 4. واحد ممكن يقول لي يا مستر أنا هجيبها بالكالكوليتور ما دام السؤال تشوز، أحط دي كده على الكالكوليتور وبعدين أعمل إيه؟ أطلع القيمة بتاعتها وأشوف من فروق تدي يبقى كلام محترم وعادي ممكن ما يجراش حاجة. تمام؟ طيب. نمبر 3 بيقول لي هنا if x squared plus y squared plus z squared minus 2x 2x plus 4y equals 0 is the equation of the sphere of center C and radius R. تمام؟ then A عايز السنتر وعايز الراديوس. تمام؟ طيب السنتر بيجي ازاي؟ السنتر بيجي نيجاتيف هاف كوفيشنت اوف اكس، نيجاتيف هاف كوفيشنت اوف اكس. يبقى انا اقول له السنتر يعني اعمل ايه؟ اعمل الكوفيشنت بتاع الاكس ديفايدد 2 واغير الاشاره بتاعته، ديفايدد 2 يبقى 1 وايه؟ نيجاتيف 1 واغير الاشاره يبقى 1. تمام؟ طيب الواي هعملها ديفايدد 2 يبقى 4 ديفايدد 2 يبقى 2 واغير الاشاره يبقى نيجاتيف 2. تمام؟ مفيش زد يبقى 0 على طول. طيب يبقى عندي كده اختيار الأول أو اختيار الثالث A أو A أو C هم اللي دول اللي صح. طيب ناقص نجيب الراديوس. قانون الراديوس إيه؟ الراديوس بيقول سكوير روت لإيه؟ ل L سكوير بلس K سكوير بلس N سكوير ماينس دي. ال سكوير اللي هو السنتر باور 2 أو اللي هو الكوفيشنت ده ديفايدد 2. مش هتفرق لان كده كده انا بعملها باور 2، فبقول ايه ال سكوير اللي هو 1 باور 2 ب 1 بلس نيجاتيف 2 باور 2 ب 4 وهنا الان بزيرو ماينس الدي. فين الدي؟ مفيش ابسوليوت خالص يبقى زيرو اللي هو الدي اللي هو الرقم اللي من غير لا اكس ولا واي ولا زد يبقى ايكوال ايه روت 5. يبقى هنا R equal root 5 اللي هي الاختيار A. طبعا حطيت لي R equal 5 بس عشان ممكن انسى احط الروت، فخلي بالي من الحاجات دي كويس. السؤال نمبر 4 جالي على الكومبلكس نمبر اللي هو Z equal 8 over 1 plus root 3i. هعمل multiply 1 minus root 3i 1 minus root 3i يبقى equals 8 1 minus root 3i تحت كام 1 minus root 3 في root 3 ب 3 تبقى بلس ايه 3 اللي هي 4 تبقى تطلع 2 8 على 4 فيها 2 2 times 1 ب 2 minus 2 root 3i. هجيب بعد كده نورم الزد أو الموديلس بتاع الزد اللي هي روت 4 2 باور 2 4 بلس ايه 2 روت 3 باور 2 اللي هي تبقى 12 يبقى روت 16 يعني 4. طيب والثيتا اللي هي شيفت تان
ايه نيجاتيف روت 3 اللي هي طبعا نيجاتيف 2 روت 3 على 2 نيجاتيف روت 3 اللي هي تبقى نيجاتيف باي اوفر ايه اوفر 3. تمام. ده بالنسبه للمودولس والامبليتيود والايه والمودولس. يبقى الزد ايكوال 4 الار اهي في كوساين نيجاتيف باي اوفر 3 و بلس اي ساين نيجاتيف باي اوفر 3. حطيت كده الايه النمبر ده ان تريجنومتريك ايه 4. تمام. طيب ممكن نعملها بالكالكوليتر، ممكن نعملها بالكالكوليتر، بس برضه الخطوات عشان ممكن يعني يطلبوا مني الخطوات في الحل، لكن ممكن اروح جاي كده اقول له ايه مود واحول الكالكوليتر لكومبلكس نمبر 2 وبعدين اقول له ايه النمبر 8 وتحت اعمل ايه 1 بلس روت 3 اي اقول له ايكوال. هي فعلا طلعت 2 ماينس 2 روت 3. ادوس شيفت مع 2 اللي هي كومبلكس، اطلب عايز اجيب الار والثيتا. الار والثيتا اللي هي رقم 3 اهي، تطلع الار ب 4 اهي والثيتا نيجاتيف 1 اوفر 3 باي زي ما احنا ايه طلعنا. طبعا دي ممكن للتاكيد ممكن احل بيها بتعدي يعني مفيش مشكله. طيب بعد كده هو عايز ايه؟ عايز السكوير روت ان ذا اكسبوننشال فورم. عايز السكوير روت، يبقى هو عايز الزد دي تبقى زد باور هاف سكوير روت. يبقى بنعمل ايه؟ بنعمل الفور باور هاف يعني سكوير روت الفور يبقى ايه 2. تمام. في كوساين احنا حافظين الطريقه بنعمل ازاي. كوساين نيجاتيف باي اوفر 3 بلس 2n باي اوفر ايه اوفر 6 بلس اي ساين سوري اوفر 2 over n plus I sine negative pi over 3 plus 2n pi over 2. تمام. يبقى equal 2 في كوساين ايه negative pi over 6 negative pi plus a plus لو ضربت عملت times 3 كله يبقى negative pi plus a 6n pi over a over 6 وتحت زيها طبعا I ساين نيجاتيف باي بلس 6n باي اوفر 6. تمام. طيب نحط ال n مرة بزيرو ومرة بإيه؟ 1. ال n يبقى ايكوال 0 أو 1 اللي هي أقل من إيه؟ آخد 0 1 لحد ال 2 مش هاخد ال 2. يبقى أحط إيه؟ 2 زد باور هاف لما ال n بزيرو n equal 0 يبقى زد باور هاف نعوض بقى عن ال n بزيرو هتطلع ايه؟ نيجاتيف باي اوفر ايه؟ 6 2 في كوساين نيجاتيف باي اوفر 6 بلس اي ساين نيجاتيف باي اوفر 6 equal 2 e باور نيجاتيف باي اوفر 6 اي. تمام. طيب ولما ال n equal 1 برضه z باور هاف يبقى equal 2
نحط ال n ب1 تطلع ايه كوساين كام؟ كوساين 5 باي اوفر 6. تعويض بقى عادي. ساين 5 باي اوفر 6 بلس اي ساين 5 باي اوفر 6. تمام؟ نحولها لاكسبونشال يبقى 2 e باي 5 باي اوفر 6 اي. سؤال بي بقى عندي كده. طبعا احنا بنحل واحد من الاثنين دول، يا الف يا ايه يا بي، اللي فات او ده. يبقى solve in C x minus 1 power 6 minus 9 في x minus 1 to the power 3. هنا زي ما انا شايف ان الشكل ده شكله تراينوميال. هنا دي x باور 3 وهنا x باور 6، ان دي دبل دي و3 تيرمز اهو، يبقى ممكن تتفك تراينوميال اللي هو عباره عن 2 براكتس اهو، اللي جوه هنا x minus 1 باور 3 وهنا x minus 1 تاني باور 3 والبلس 8 نعملها نيجاتيف 8 ونيجاتيف 1 يبقى ايكوال ايه 0. طيب اجي اقسم الصفحه كده نصين. اقول له يا اما x باور minus 1 باور 3 equals 1 minus 1 equals 0 يعني equal 1، او x minus 1 باور 3 equals 8. هودي ال 8 يعني الناحيه الثانيه، يا اما ده بزيرو يا اما ده بزيرو. يبقى من هنا لما اخد الكيوبيك روت يبقى x minus 1 equals 1، يبقى x equal 2. دي اجابه. تمام. طيب ولما ممكن اقول بقى ايه الان سي ما تقولش بقى ده هي تبقى 2 خلاص، لا انا عشان في الكومبلكس يبقى انا بقول ايه x minus 1 تاني equal اوميجا. يبقى الاكس equal 1 بلس اوميجا اللي هي نيجاتيف اوميجا سكوير. تمام. وممكن تبقى x minus 1 تبقى ايه نيجاتيف اوميجا. x minus 1 equal نيجاتيف اوميجا، يبقى x equal نيجاتيف اوميجا بلس 1. تمام. نيجاتيف او نيجاتيف اوميجا او اوميجا سكوير. سوري x minus 1 equal اوميجا سكوير، يبقى اوميجا سكوير بلس ايه بلس 1 اللي هي تديني نيجاتيف اوميجا. يبقى عندي 3 اجابات اهو. هنا يبقى x equal نيجاتيف اوميجا سكوير، وهنا x تبقى equal نيجاتيف اوميجا. 3 اجابات اهو. نفس الكلام هعمله هنا، هاخد الكيوبيك روت يبقى x minus 1 equal 2، يبقى x equal ايه 3. ادي اجابه. طيب او x minus 1 equal اوميجا. تمام. طبعا هنا equal 2 يبقى 2 اوميجا. ماشي، يبقى x equal 2 اوميجا بلس 1. ادي اجابه ثانيه. طيب او x minus 1 equal 2 اوميجا سكوير، يبقى x equal 2 اوميجا سكوير بلس 1. تمام. يبقى عندي 6 اجابات هنا. عندي 2 ونيجاتيف اوميجا سكوير ونيجاتيف اوميجا و3 و2 اوميجا بلس 1 و2 اوميجا سكوير بلس 1. طبعا السؤال ده عليه 3 درجات، سواء A او B بتحل واحد فيهم تاخد 3 درجات ان شاء الله. طيب دي برضو سؤال تشوز the number of terms in the expansion ده x plus y باور 2019 و x minus y to the power 2019. هنا
نفس الايه، نفس التيرمز، بس دي بلس ودي ماينس، ده الفرق الواحد. طيب احنا هنا معنى كده انه يطلعوا عندي كام ترم؟ يطلعوا 2020 ترم. تمام، وهنا برضه 2020 ترم. تمام. طيب الترمز اللي هنا هي نفس الترم اللي هنا، يعني 2020 ترم هنا و2020 ترم هنا، الاثنين زي بعض بالظبط، بس الاشاره هي اللي هتختلف. الايفن تيرمز اللي هنا هتكون نيجاتيف، الايفن تيرمز اللي هنا بتكون ايه؟ نيجاتيف. يبقى هتروح مع الايفن تيرمز اللي في الايه، في الترم الاولاني ده. الايفن تيرمز اللي هنا هتروح مع النيجاتيف هنا، يروح مع البوزيتيف هنا. فيتفضل هنا ايه؟ 1010 تيرمز، وهنا ايه؟ 1010 تيرمز. اوعى تقول لي هعمل دبل ازاي يطلع 2020، لا، لان دول 1010 تيرمز بس شبه بعض، يعني الصم بتاعتهم هيبقى 2 في كل ترم، يعني يطلعوا برضه 1000 ايه 10، لان هم التيرمز شبه بعض. يعني لما اقول لك ايه 2019 ها سي 0 مثلا، واي باور 2019 اكس باور 1، يبقى هنا هو نفس الترم ده موجود الناحيه الثانيه، يبقى انا هقول 2 في ايه في كل واحد، يبقى هنا بيطلع عندي الترمين بيتدمجوا مع بعض يعملوا ترم واحد، يبقى 1000 ايه 1010. نمبر 6 هنا تشوز حسب الرولز بتاعت الفيكتورز، ان اي بي فيكتور اي بي بلس فيكتور بي سي بيديني فيكتور اي سي. يبقى انا لما هعمل بلس للتو فيكتورز دول هيديني فيكتور اي سي، حاجه مباشره جدا. يبقى فيكتور اي سي يبقى ايكوالز ايه؟ نيجاتيف 3 اي، مفيش هنا اي، يبقى نيجاتيف 3 اي بس. طب 3 جي وهنا في جي واحده، يبقى بلس 4 جي. تمام، بلس 7K و 5K يبقى 12K. نعمل لهم بقى النورم بتاعتها، نورم الاي سي، يبقى سكوير روت نيجاتيف 3 سكوير بلس 4 سكوير بلس 12 سكوير، يطلع روت 169 اللي هي تبقى 13. دي رقم A أو لتر A. طيب نمبر 7 بيقول لي A بنديكلر على B، فيكتور B، وفيكتور A بنديكلر على فيكتور C. يبقى ده معناه ان الفيكتور A بنديكلر على البي والسي، يعني معنى كده ان البي فيكتور برودكت للسي هيديني الاي، يعني معنى كده ان الاي فيكتور A او الاي في حاجه، يعني ان في الاي مثلا ايكوال الدايركشن فيكتور بتاعت الاي هيبقى بي فيكتور سي. يعني هقول كده، يبقى هنا ايه؟ هاخد ايه اي وجي وكي، وهنا يبقى 2 و3 و2 دي البي، والسي اللي هي 1 و2 1. هطلع بقى القيمة بتاعتها، يبقى تطلع نيجاتيف اي بلس كي. الاي اهي 3 تايمز 1 3 ماينس 4 يبقى نيجاتيف 1. طيب الجي هتبقى ايه؟ 2 تايمز 1 ماينس 2 تايمز 1 تبقى بزيرو، الجي مش موجود. كي هتبقى ايه؟ الصف مع العمود، يبقى 4 ماينس 3 يبقى 1، يبقى نيجاتيف اي بلس كي. يبقى المفروض ان ايه؟ ان نيجاتيف، او ان مثلا لو قلنا اكس اي بلس واي جي بلس كي بلس زد كي،
اللي هو الفيكتور A، هيبقى عبارة عن حاجة تايمز الايه؟ تايمز ده. فاحنا بيقول لي طلع النورم بتاعتها ب 4 روت 2. تمام، يبقى انا لما اجي اعمل ايه؟ الاكس هنا اللي هي نيجاتيف 1، يبقى نيجاتيف 1 باور ايه؟ باور 2، نيجاتيف 1 اكس باور 2 بلس الواي بزيرو. الزد هتبقى ايه؟ هتبقى 1، ويبقى 1 قد ريمر يعني ايه؟ بوزيتيف للاكس، يعني بوزيتيف اكس ايه؟ باور 2 ايكوال بكام؟ ايكوال 4 روت 2 باور 2. تمام، يعني الاكس النيجاتيف 1 مضروبه في اكس، والزد تبقى عباره عن اكس واحده. تمام، يبقى اكس باور 2 واكس باور 2، يبقى دي تبقى اكس باور 2 بلس اكس باور 2 يبقى ايكوال 32. يبقى 2x سكويرد ايكوال 32، يبقى اكس ايكوال اكس سكويرد ايكوال 16. يبقى الاكس ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف ايه؟ 4. يعني هنا الاي يبقى الفيكتور ايه كده بالشكل ده. فيكتور ايه يبقى عباره عن ايه؟ عن 4 و0 ونيجاتيف 4 لو هي نيجاتيف 4. تمام، 4 نيجاتيف 4 و0 و4 لو هي 4. تمام، طيب هو مديني اختيار واحد منهم اللي هو هيكون مين؟ اللي هو نيجاتيف 4 و0 و4 اللي هو الاختيار بي. question number 8 بيقول لي answer only one of the following two questions. يعني عايز ايه؟ نجاوب عن واحد. ده السؤال التاني اللي هو فيه اختياري. بيقول لي A و B و C دول 3 points in the plane أو in the space. Find the orthogonal unit vector of the plane A B C. يبقى أنا عايز أجيب اليونت فيكتور، يبقى أنا هجيب إيه؟ هجيب ال AB فيكتور برودكت بي سي. يبقى أنا هجيب الفيكتور AB اللي هو عبارة عن B ماينس ال A اللي هو هعمل ماينس عادي 1 دي 1 و 0 0 ماينس 0 0 1 يبقى 1 ماينس 0 يبقى 1 و 0 ماينس 0 و 0 0 ماينس 1 يبقى نيجاتيف 1. ده فيكتور اي بي. طيب فيكتور بي سي يعني سي ماينس البي. يعني ايه السي ماينس البي؟ يبقى 0 ماينس 1 بايه؟ بالنيجاتيف 1 و 1 ماينس 0 1 و0 ماينس 0 ب0. يبقى دي اي بي وبي سي. يبقى انا هجيب اي بي فيكتور برودكت بي سي اللي هو يبقى ايه؟ يبقى هنا اي وجي كي وقلنا 1 0 نيجاتيف 1 بي سي اللي هي نيجاتيف 1 1 و0 هيطلع في الاخر اي بلس جي بلس كي. تمام، اليونت فيكتور بقى بتاعته تبقى ايه؟ وعايز اليونت فيكتور تبقى اي بي ده اي يونت فيكتور لاي حاجه بتبقى الفيكتور برودكت بتاعتها على النورم. الفيكتور برودكت بتاعتها اي فيكتور على النورم بتاعته ده اسمه اليونت فيكتور اللي هي الوحده في اتجاه الفيكتور. تمام، هيبقى 1 1 1
تمام over ايه over root 3 اللي هي root 1 plus 1 plus 1 positive و negative طبعا يبقى ايه يبقى positive or negative 1 over root 3 1 over root 3 1 over root 3 تمام. كان ممكن بالنظر كده حل تاني قلنا ما دام الثلاثه دول اتحركت ايه في اتجاه الاكس 1 يونت في اتجاه الواي 1 يونت في اتجاه زد 1 يونت يبقى معنى كده ان الثلاثه نفس بعض زي بعض يبقى ممكن اشتغلها بالكوزاينز ان انا اقول ايه كوزاين ثيتا اكس ايكوال كوساين ثيتا واي ايكوال كوساين ثيتا زد يبقى ايه يبقى كوساين ثيتا اكس سكوير بلس كوساين سكوير ثيتا اكس بلس كوساين سكوير ثيتا اكس تاني ايكوال 1 حسب القانون او القاعده بتاعتي اللي هي كوساين ثيتا اكس بلس كوساين ثيتا واي بلس كوساين ثيتا زد ايكوال ايه ايكوال 1 يبقى 3 كوساين ثيتا اكس سكوير ايكوال 1 يبقى كوساين ثيتا اكس equal positive or negative root 1 over 3 أو 1 over root 3 تمام؟ كان ممكن في خطوة واحدة نحل الموضوع دوت إيه اللي هي البربنديكولار. سؤال بي الاختياري الثاني هنا إن عندي two spheres كورتين الإيكويشنز بتاعتهم الاثنين أهم are externally tangent إحنا نرسمهم هنا كأنهم circles two spheres كده أهو دي هنا M ودي N أنا عارف إن لما يكونوا two tangent يبقى معنى كده إن MN equal R1 plus R2 تمام يبقى هنا لو جبت السنتر بتاع الأولاني هنقول C1 يبقى equals negative 1 و4 وK عكس إشارة دي عكس إشارة دي وعكس إشارة دي تمام والR اللي هو سكوير روت الدي اللي هو 5 أو رقم سوري الR سكوير ده R سكوير طيب C2 يبقى equal 3 و0 و3 والR سكوير روت دي R سكوير تبقى 4 تمام يبقى معنى كده ان السنتر ده مثلا لو انا قلت ده 4 وده 5 يبقى الام ان ده يبقى 9 تمام يبقى السي سي 1 ده يبقى ايكوالز ايه؟ ايكوالز 9 تمام؟ طيب يبقى معنى كده ان الديستانس ما بين التو سنترز هيكون ايكوالز 9 يعني لو خدت السكوير روت 3 ماينس 3 ماينس نيجاتيف 1 3 ماينس نيجاتيف 1 يبقى 3 بلس 1 باور 2 بلس 0 ماينس 4 0 ماينس 4 باور 2 بلس 3 ماينس كي ماينس 3 باور 2 يبقى ايكوالز 9 نعمل باور 2 يبقى عندي ده يبقى روت 4 باور 2 يبقى 16 بلس 4 باور 2 يعني 16 بلس كي ماينس 3 ممكن اقلبها عادي ما دام هي باور 2 ايكوالز ايه 9 تمام نكمل ننزل ايه نجيب الكي يبقى ممكن نعمل باور 2 هنا وباور 2 هنا يبقى ايكوال ايه كي ماينس 2 او كي ماينس 3 تبقى ايكوالز نشيل الروت هنا تبقى كام 16 و 16 يبقى 32 بلس كي ماينس 3 باور 2 equals ايه equals 9 باور 2
يعني تبقى 81. طيب k minus 3 power 2 equal 81 minus 32 يبقى equals 49. يبقى k minus 3 power 2 equals 49. يبقى k minus 3 equals 7 أو k minus 3 equals negative 7. يبقى k equal 10 أو k equal negative 4. تمام، يبقى دول الإجابتين اللي هنا بيقول لي z equal w power x where z is positive number وهي الأوميجا أوميجا equal إيه؟ الأوميجا equals half plus 8 root 3 over 2 I negative half plus root 3 over 2 I وأوميجا برضو سكوير، أي واحدة فيهم أوميجا وأي واحدة فيهم أوميجا سكوير نيجاتيف half minus root 3 over 2 I. لما اجي اجيب الموديلس بتاعتها يبقى انا هعمل سكوير روت لنيجاتيف 1 باور 2 يبقى 1 اوفر 4 بلس 3 اوفر 4 يبقى ايكوالز ايه؟ ايكوالز 1. 1 باور اكس هي طبعا 1 مهما تكون الاكس. تمام، يبقى ايكوال 1. question 10 بيقول لي if the direction angles of straight line theta x, theta y, theta y, prove that sin square theta x plus sin square theta y plus sin square theta z equal كام؟ طيب أنا عارف عندي قاعدة بتقول لي cosine square theta x plus cosine square theta y plus cosine square theta z equals 1. طيب أنا عارف إن الكوساين اللي هي 1 minus ساين سكوير ثيتا إكس بلس الكوساين 1 minus ساين سكوير ثيتا واي بلس 1 minus ساين سكوير ثيتا زد equals 1. ماشي، ما أنا عارف إن الكوساين سكوير بلس ساين سكوير equal 1. يبقى 1 يبقى كام؟ يديني 3 minus sin square theta x plus sin square theta z plus sin square theta y و z. y هنا و z هنا يبقى equals ايه؟ 1. لما اودي ده الناحية التانية الماينس هيبقى بلس، يبقى sin square theta x plus sin square theta y plus sin square theta z equals ال1 هتيجي هتبقى 3 minus 1 equals ايه؟ equals 2. الإجابة تبقى 2. رقم 11 سهلة جدا، بيقول لي إن هنا L1 السيت لاين ده حطه في البارامتريك و L2 في البارامتريك برضه بيقول لي ار باراليل يبقى نفس الدايركشن. طب الدايركشن اللي هو فين؟ اللي هو 2 وهنا 1 وهنا 1. يبقى الدايركشن بتاع L1 يبقى 2 1 1. أو الدايركشن بتاع L2 تبقى A و2 وB. تمام؟ يبقى بعد كده إن لو بصيت كده إن 2 over A equal 1 over 2 equal 1 over B. يبقى ال A equal 4 و B equal 2 بالمقص. طبعا 2 times 2 4 وهنا 2 times 1 ب 2 يبقى A
بلس b اللي هو عايزها تبقى equals 6. In the expansion دوت رقم 12 according to ascending power of x find the value of term 3 of x. سهلة أوي وبتيجي كتير. يبقى t r plus 1 يبقى equals 15 cr. هجيب ال general term بتاع الفانكشن ده 15 سوري expansion دوت 15 minus r x power 2 to the power r يبقى 15 c r تبقى equal a x power negative 15 plus r x power 2r نعمل لهم بلس الباور يبقى 15 c r equal x power a 3 r minus 15. تمام. طيب هنحط بقى عايزين ترم فري اوف اكس يبقى انا عايز الباور ده اهو كده يبقى ايكوال ايه؟ ايكوال 0. ده كده يبقى بزيرو. يبقى 3 r minus 15 equals 0 يبقى 3 r equals 5 15 يبقى r equals 5 يبقى ال r ب 5 يبقى t6 هو t a t6 يبقى ايه 3 of x يبقى t6 equal 15 c5 طبعا مفيش ايه مفيش x خالص. تمام. طيب بعد كده بيقول لي ايه عايز value of x which make the two middle terms ايه يكونوا equal. طب الميدل تيرم هنا اللي هم كام واحد؟ 2 طبعا. ليه؟ لأن هنا الباور كام؟ باور 15 يبقوا كام تيرم؟ 16 يبقى لما أعمل 16 over 2 يبقى هنا ما دام العدد التيرمز even يبقى ال 2 تيرمز ايه؟ يبقى عندي 2 تيرمز اللي هو 16 over 2 8 و9. تمام. يبقى T8 و T9 هيكونوا equal يبقى أنا هخلي T9 equal T8 أو أقول T9 over T8 equals 1. تمام. طيب أطبق القاعدة بتاعتي اللي هي N minus R plus 1 over R اللي هي تبقى 15 minus 8 plus 1 over 8 dot x power 3 هتبقى equals ايه؟ equals 1 يبقى 15 minus 8 ب 7 plus 1 8 8 over 8 يبقى x power 3 تبقى equals 1 يبقى ال x equals ايه؟ equals 1 يبقى قيمة ال x اللي تخلي ال two middle terms equal إن ال x تكون بإيه؟ 1. هنا الترتيب بيقول لي 1 plus root 3 I to the power n equal z ومودولس بتاع z equals 8. معنى المودولس بتاع z equal 8 يعني لو أنا عملت A1 المودولس بتاع اللي هي 1 plus root 3 I لوحدها كده المودولس بتاعتها المودولس بتاعتها تبقى إيه؟ تبقى equal root 1 plus 3 يعني equal 2. يبقى معنى كده إن 2 باور n equal 8. ده معناه إن ال n equal إيه؟ equal 3. ممكن أحطها على التريجنومتريك فورم وطبعا ده ما دام كالكوليتور يبقى أنا ممكن أجي أقول إيه؟ أقول 1 plus root 3
باور 3 يبقى ايكوال ده 10 بلس 6 روت 3. زي ما قلنا هنعمل ايه شيفت مع الكومبلكس اللي هي 2 عشان نطلع الانجل. اقول له 3 يبقى الانجل ايكوال ايه ار وثيتا. تاني شيفت ايه 1 بلس روت 3 اي تو ذا باور 3. لو قلنا ايكوال يبقى نيجاتيف 8. وبعدين اقول شيفت مع 2 3 تبقى الانجل ايه 8 وباي. يبقى على طول تبقى الانجل تبقى امبليتيود تبقى باي. لو عايز اعملها يدوي يبقى اقول سيتا ايكوال هنا روت 3 اوفر 1 يعني شيفت 10 روت 3 1 يبقى سيتا ايكوال 60. يبقى زد ايكوال ار اللي هي 2 باور 3 8 في كوساين 3 تايمز 60 بلس اي ساين 3 تايمز 60 يعني اللي هي تبقى 180 يعني باي. هنا بيقول لي نمبر 14 if the two planes are perpendicular يبقى الكي بكام؟ يبقى أنا عندي هنا أقول إيه 3 بمعنى كده إن الفيكتور برودكت سوري السكيلر برودكت بتاعتهم ايكوال 0 عشان هي بتبقى بزيرو. تمام يبقى معنى كده إن 3 ونيجاتيف 1 و2 دوت إيه 1 و2 كي يبقى equals 0. يبقى 3 times 1 equal 3 minus 2 plus 2k equal 0. يبقى 1 plus 2k equal 0. يبقى 2k equal negative 1. يبقى k equal negative half. Number 15 without expanding determine is solve determine a أو determinants solve the equation. أول حاجة هعملها هنا بلاحظ كده إن أنا ممكن أعمل بلس للثلاثة يبقى C1 هيبقى C1 بلس C2 بلس C3. يبقى الديترمينانتس هيبقى كده هنجمع 1 وX وX يبقى 2X بلس 1 X و1 وX يبقى 2X بلس 1 X وX 1 يبقى 2X بلس 1 وهنا X زي ما هي وهنا 1 وهنا X زي ما هما. تمام هاخد 2x بلس 1 كومن يتبقى 1 1 1 x 1 x x x 1. طيب نعمل ايه بعد كده؟ في 3 1 عارفين على طول بنعمل ايه؟ يبقى هنقول رو 3 هيبقى ايه؟ هيبقى رو 3 ماينس رو 1 وان رو 2 هيبقى رو 2 ماينس رو 1. تمام هنعمل ماينس لرو 3 ماينس رو 1 في رو 3. تمام هيطلع عندي بالشكل ده اهو. هتبقى تريجونومتريك فورم على طول. يبقى هنا يبقى في 0 و0 1 ماينس اكس وهنا تبقى 0 لما اعمل رو 2 ماينس رو 1 0 1 ماينس اكس و0 وهنا فوق 1 واكس اكس. تمام يبقى ده كده ايكوالز ايه؟ ايكوال 0. دي تريجونومتريك فورم يبقى عباره عن 1 ماينس اكس تو ذا باور 2. اضرب الثلاثه دول في بعض اهو يبقى ايكوالز ايه؟ ايكوالز 0
وفي بره ما ننساش إن في 2x بلس 1، يبقى في 2x بلس 1 هنا، يبقى عندي إجابة إن هنا من دي كده أهو تبقى x equal negative 1 over 2، ومن هنا تبقى x equal 1. يبقى عندي إجابتين x equal 1 و x equal negative 1. Number 16 proves that the two straight lines دول are skew. يعني معنى skew يبقى أنا الأول هثبت إن هما إن هما not parallel. ماشي، معنى إن هما not parallel ممكن يكونوا intersecting، ممكن يكونوا skew. تمام؟ يبقى أنا هاجي أقول 4 كده الدايركشن أهو هنا بتاع ده على ده، يبقى 4 over 1 over negative 1 و 3 over 2. مفيش حد equal لحد، يبقى دول two straight lines not parallel. تمام؟ طيب لو كانوا intersecting يبقى أنا هساوي ببعض كده، يبقى هاخد 3 plus 4 t1 3 plus 4 t1 equal t2. يبقى 4t1 minus t2 يبقى equals negative 3. دي equation number 1. طيب هجيب من الثانية من الواي يبقى negative 1 plus t1 negative 1 plus t1 يبقى equals 4 minus t2. يبقى منها يبقى t1 plus t2 equals equals 5. حلهم دول على طول، يبقى عندي 5t1 equals equals 2. يبقى t1 equal 2 over 5 ادي t1. طيب هجيب t2 اعوض في في دي، يبقى باقي كام؟ 23 over 5 t2 يبقى equal 23 over 5. تمام. هجيب الايكويشن الثالثه بتاع الزد بقى اللي هي 3 plus 3t1 بتاع الزد equal negative 1 plus negative 1 plus 2t2. هاجي اروح معوض عن t1 هنا t1 دي t1 سوري، يبقى 2 over 5 وهعوض هنا عن t2 ب 23 over 5. لو طلعوا equal يبقوا intersecting، ما طلعوش equal يبقى skew. تمام؟ يبقى هنا negative 8 وهنا طلعت negative 3 بعد ما نعوض هيطلعوا مش زي بعض، يبقى هنا دول مفيش intersection point ومش parallel، لا هم parallel ولا هم intersecting، يبقى دول to skew straight line. بعد كده e باور ثيتا باي او باي سوري باي اي ماينس e باور نيجاتيف باي اي، عايز يشوفها تطلع بكام، هحولها لتريجونومتريك فورم على طول، يبقى كوساين باي بلس اي ساين باي، عايز اعملها ماينس كوساين باي ماينس اي ساين باي. فدي ساين باي هتروح مع نيجاتيف كوساين باي، يتفضل عندي نيجاتيف نيجاتيف بوزيتيف، يبقى 2 اي ساين باي. ساين باي اللي هي ساين 180 بزيرو، يبقى في النهاية تبقى الإجابة زيرو. طيب find all different forms of equation in the plane بالpoints دي. عايز
الديفرنت فورمز بتاعت البلين اللي بتباص ثرو ذا ايه بوينتس الثلاثة دول. يبقى هقول ايه x over 1 plus y over 2 plus z over 3 equals ايه equals 1. تمام. يبقى 6x plus 3y plus 2z minus 6 equals 0. ده الجنرال equation. طيب the plane passes through point 1 و 0 و 0. يبقى معنى كده ان 6 و 3 و 2 dot r equal 6 و 3 و 2 dot 1 و 0 و 0. تمام. يبقى 6 و 3 و 2 dot r equals 6. يبقى نعمل بقى 6x minus 1 plus 3y plus 2z equals 0 في الستاندرد equation. Type number 19 will investigate the possibility of solving the following system inside the general form of the equation if exists. اجيب الماتريكس بتاعت ال A اللي هي A2 للماتريكس دي. اجيب الدلتا الدلتا بتاعتها اللي هي تبقى 2 times A times 0 plus 4 times 0 plus 9 times 0 equals 0. يبقى طلعت ايه الديترمينانتس بتاعتها equal A 0. طيب معنى كده ان هي ايه نوت 3. الرانك بتاعتها مش 3. طيب هنزل اخد اتنينات كده. ممكن اخد نيجاتيف دول كده اهو نيجاتيف 4 ونيجاتيف 9 و2 و3 طلع ب 6 نوت ايكوال 0. يبقى الرانك بتاعتها ايكوالز 2. تمام. طب نجيب الارجيومنتد اللي هي تبقى 2 نيجاتيف 1 نيجاتيف 3 نيجاتيف 4 و2 6 نيجاتيف 9 و3 و9 ونحط هنا الابسوليوت 1 و0 ونيجاتيف 1. ولو خدنا الثلاثة دول مع بعض عملنا الايه الديترمينانتس بتاعتها. تلاقي ان تطلع برضو دي كده اهو الثلاثة دول هتطلع بنيجاتيف 6 دوت ايكوال 0. الرانك بتاعت الاوجيومنتد ايكوال 3. يبقى الرانك بتاعت الماتريكس not equal الرانك بتاع الاوجيومنتد. يبقى السيستم ده has no solution. وده كده يبقى آخر سؤال من 19 سؤال اللي هم عدد الأسئلة بتاعت امتحان الجبرا اللي هو السنة اللي فاتت 2019. اشوفكم على خير إن شاء الله في الامتحانات اللي جاية.